عليكم. دونك اكشوالمون غنديرو اكزارسيس نيميرو 2 من لو كور ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال، وغادي ندرسو واحد الدالة أسية اللي هي بسيطة. دونك قالينا كونسيديرون لا فونكسيون اف ديفيني باغ اف دو اكس تساوي اكس موان 1 فاكتور دو اكسبونونسيال اكس. نعتبر الدالة اف المعرفة بما يلي اف دو اكس تساوي اكس موان 1 فوا اكسبونونسيال اكس. بروميير كيسيون قال لك étudier variation de f et dresser son tableau de variation. إذا ندرس تغيرات الدالة اف et dresser وانشئ جدول التغيرات. دونك او باش ندرسو التغيرات ديال الدالة اف كنحسبو المشتقة ديال اف اللي هي اف بريم دو اكس. دونك برومييرمون دونك قبل ما ندرسو المشتقة ديال هاد الدالة هادي كنبينو بأن اف قابلة للاشتقاق على ار. دونك هاد الدالة هادي راه معرفة على ار، دونك غادي نبينو بأنها قابلة للاشتقاق على ار. دونك قلنا هاد الدالة هادي x موان 1 ديريفابل سور ار. متفقين علاش؟ كار c'est un polynôme. دونك كنعرفو بأن الدالة الحدودية هي معرفة على ار، معرفة وقابلة للاشتقاق على ار ومتصلة على ار. دونك الدالة الحدودية متصلة على ار، كنعرفو هاد القضية ياك. et on sait que كنعرفو كذلك بلي ليكسبونونسيال ديال اكس قابلة للاشتقاق يعني ديريفابل sur R. D'après la définition اللي عندنا في الدرس عرفنا بلي ليكسبونونسيال اكس قابلة للاشتقاق على R. Et comme produit, donc هنايا عندنا f de x, c'est un produit de deux fonctions اللي هي x moins 1 et exponentielle x. Et comme produit de deux fonctions x exponentielle x et x moins 1 dérivable sur R. أشد قوينا الخاصية le produit de deux fonctions dérivables sur un intervalle i. C'est une fonction يعني par exemple عندنا واحد la fonction dérivable sur i، واحد la fonction par exemple f dérivable sur i، واحد la fonction g dérivable sur i. Donc le produit ديالهم f fois g est dérivable sur i ou la somme ديالهم dérivable sur i. ok. donc le produit ديال هاد الجوج هادو اللي هو f، donc f اللي هي le produit ديال هاد الجوج هادو dérivable sur R. وحنا بينا بلي f dérivable sur R. دابا غادي نحسبو f بريم يعني لو ديريفي. دونك غادي نقولو ليه soit x appartient à R. On a f' de x est égal à x moins 1 facteur de exponentielle x prime. donc هنايا المشتقة ديال الجداء كنعرفو بلي f fois j prime هي f prime fois g plus f fois g prime. دونك غادي نبقاو على القاعدة هادي. اوكي مزيان. دونك هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا؟ غادي تعطينا x moins 1 prime fois l'exponentielle x plus x moins 1 fois l'exponentielle x prime. اوكي. دونك شحال غادي يعطينا هادشي؟ x ناقص واحد فتحة هي x فتحة بلوس ناقص واحد فتحة ناقص واحد فتحة هي شحال؟ هي صفر. و x فتحة هي واحد. دونك x moins 1 فتحة هي 1. اوكي. fois l'exponentielle x plus x moins 1
اكسبونونسيال اكس فتحة هي الاكسبونونسيال اكس. مزيان. دونك نديفلوبيو هاد الشي هذا. دونك هادي تعطينا شحال هادي تعطينا؟ هادي تعطينا واحد في اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس، ونديفلوبيو هاد الشي هذا غنديرو اكس اكسبونونسيال اكس موان اكسبونونسيال اكس. دونك فينالمون لقينا بلي اكس اكسبونونسيال اكس غادي دير مع اكسبونونسيال اكس غتبقى لك هي اكس فوا اكسبونونسيال اكس. دونك اف بريم دو اكس لقيناها كتساوي اكس فوا الاكسبونونسيال ديال اكس. وحنايا طلب منا من السؤال قال لك étudier les variations de f. اوكي دونك اشنو غادي نقولوا ليه؟ et puisque exponentielle x كنعرفوه بانه supérieur strictement à 0 يعني strictement positif. هادشي كيكون سوا x appartient à r. donc automatiquement le signe ديال f prime غادي يكون هو le signe ديال f ديال x. اوكي مزيان. donc le signe de f prime est celui de x. مزيان. donc الإشارة ديال f prime هي الإشارة ديال x sur r bien sûr. donc on a donc غادي نقولوا ليه si x appartient à l'intervalle moins l'infini 0, donc x qui غادي تكون هنا inférieur ou égal à 0. ok donc alors f prime de x inférieur ou égal à 0. puisque f prime de x inférieur ou égal à 0 donc اشنو؟ donc غادي نقولوا ليه هنا بلي pardon donc غادي نقولوا ليه هنا alors اولا donc f est décroissante sur moins l'infini 0. excellent مزيان. دابا ندوزو لا دوزيام possibilité. donc عندنا si x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, donc x supérieur ou égal à 0. ok alors f prime de x غادي يكون supérieur ou égal à 0. finalement لقينا donc f est croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. وقال لك ادرس le tableau de variation. donc غنديرو le tableau de variation. donc le tableau de variation. donc donc on a x, on a f de x, on a moins l'infini, on a plus l'infini, ok, on a 0. donc il m'a dit décroissante sur moins l'infini 0 et croissante sur 0 plus l'infini. مزيان. و f de 0 شحال كتساوي؟ f de 0 شحال كتساوي؟ كنعرفو f de 0 شحال كتساوي باردون. f de 0 كتساوي هي 0 moins 1 fois l'exponentielle de 0. l'exponentielle de 0 هي 1, 1 fois moins 1 هي moins 1. donc f de 0 et on a باش نعرفو منين باش عرفت منين جبنا هادي f de 0 كتساوي
0 moins 1 fois l'exponentielle de 0. 0 moins 1, il y a moins 1. L'exponentielle de 0, il y a 1. Donc moins 1 fois 1, c'est moins 1. Donc هاي limite ton x tend vers moins l'infini ديال f de x شحال كتساوي ما نقدروش نديرو حساب مباشر. دونك غادي نشرو هادي. دونك الا نشرنا هادي غادي تعطينا x exponentielle x moins exponentielle x. الليميت في موان لانفيني ديال l'exponentielle x هي 0. هاي شوف نديروها نخدموها. دونك عندنا الليميت طون x طون vers موان لانفيني ديال f de x كتساوي هي الليميت طون x طون vers موان لانفيني ديال x moins 1 fois l'exponentielle ديال x اللي كتساوي لا ليميت طون x طون vers موان لانفيني ديال x exponentielle x. باسكو هنايا الا درنا التعويض المباشر غادي تعطينا هنايا موان لانفيني وهنايا اكسبونونسيال ديال موان لانفيني هي 0. 0 في موان لانفيني فورم انديتيرميني. مزيان. دونك عندنا هنايا ليميت طون x طون vers موان لانفيني ديال x exponentielle x moins exponentielle x. دونك ديفلوبينا هاد ليكسبرسيون هذا. اوكي دونك هنا غادي تعطينا صفر. علاش غادي نقولو ليه كار كنعرفو هنايا عندنا هادي كنعرفو بلي هادي نهاية اعتيادية ديال اكس اكسبونونسيال ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس كتساوي صفر اي لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس كتساوي صفر. دونك هادي نهاية اعتيادية وهادي نهاية اعتيادية. دونك زيرو ناقص زيرو هي زيرو. دونك نديروها هنايا هاهي زيرو و ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال f de x. donc la limite طون x tend vers plus l'infini ديال f de x كتساوي هي ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x moins 1 fois l'exponentielle ديال x. ليميت ديال l'exponentielle x plus l'infini هي شحال؟ هي plus l'infini. و ليميت plus l'infini ديال x moins 1 هي plus l'infini plus l'infini plus l'infini هي plus l'infini. وخصك تبين ليه علاش غتقولي كار بكل بساطة لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال x موان 1 النهاية ديال الدالة الحدودية هي نهاية أكبر أس. أكبر أس هنايا هو x. أوكي دونك هاهي تعطينا لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال x اللي كتساوي بلوس لانفيني. اي كنعرفو أيضا حنا كنعرفو أصلا بلي لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال x هي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني في بلوس لانفيني هي شحال؟ هي بلوس لانفيني. دونك نقيدو هنايا بلوس لانفيني. مزيان. دونك حنايا سالينا بروميير كيسيون. دابا غادي ندوزو لا دوزيام. قال لي étudier les branches infinies de la courbe CF au voisinage de plus l'infini. ادرس الفروع اللانهائية لمنحنى الدالة F بجوار زائد ما لا نهاية. ماشي بجوار ناقص ما لا نهاية ولكن بجوار زائد ما لا نهاية. دونك اون لقينا في السؤال الفايت بلي ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال f دو x كتساوي هي بلوس لانفيني. متفقين ياك؟ دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو ليميت دو طون x طون فير بلوس لانفيني ديال f دو x سور x. دونك اون لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال f دو x سور x. اوكي دونك شحال غادي يعطينا هادشي هذا؟ غادي يعطينا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x moins 1 facteur exponentiel x sur x. مزيان. دونك شحال غادي يعطينا هذا؟ غادي يعطينا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x moins 1 fois exponentiel x sur x. صحيحة هادي ياك؟ وي. دونك شحال كيعطينا هادشي؟ بلوس لانفيني بكل بساطة. علاش؟ باسكو ليميت ليميت بلوس لانفيني ديال x موان 1 هي بلوس لانفيني و ليميت بلوس لانفيني ديال اكسبونونسيال x سور x هي بلوس لانفيني. هادي كنعرفوها نهاية اعتيادية. اوكي داكوغ واخا. دونك نبينو ليه علاش. ضرورينا نبينو ليه علاش. دونك غادي نقولو ليه كار لا ليميت طون x tend vers plus l'infini
ديال x moins 1 كتساوي la limite طون x tend vers plus l'infini ديال x اللي كتساوي plus l'infini et la limite طون x tend vers plus l'infini ديال l'exponentielle x sur x كتساوي plus l'infini. هادي كنعرفوها نهاية اعتيادية وهادي كنعرفو نحسبوها داكوغ مزيان. دونك حنايا بينا لقينا بلي دونك غادي نقول ليه بويسكو la limite tant x tend vers plus l'infini ديال f de x sur x كتساوي plus l'infini. دونك التأويل الهندسي ديال هادي شنو هو؟ دونك التأويل الهندسي ديال هادي limite tant x tend vers plus l'infini ديال f de x sur x خرج لنا plus l'infini. دونك غادي نقول ليه cf admet 1 ولا une branche parabolique يعني CF يقبل فرع جرجامي sa direction اتجاهه l'axe محور واش دي زابسيس ولا دي زوردوني يعني محور الآلاتي au voisinage de plus l'infini. مزيان. هنايا ما طلبش منا واحد البرونش ولكن حنا غادي نديروه اوكي سي كو حنايا خرجت لينا خرج لينا ملي كنا نحسبوا لي ليميت باش نحطوهم في طابلو فارياسيون لقينا بلي ليميت طون اكس طون فير موان لانفين ديال اف دو اكس كتساوي زيرو. دونك التأويل الهندسي ديال هادي شنو هو؟ دونك سي اف ادمي ان اسامبتوت un asymptote horizontal son équation معادلته y est égal à 0 au voisinage de moins l'infini. هذا زدنا هذا البرونش انفيني تا زدناه واخا ما طلبوش لينا في التمرين ولكن زدناه وغادي يعاوننا كذلك باش نرسمو لا كورب ديالنا باش نديرو لا كونستركسيون دو لا كورب سي اف. دابا troisième question قالت لك étudier la concavité de la courbe CF ادرس تقاعر منحنى الدالة F. دونك troisième question. دونك باش ندرسو التقاعر ديال المنحنى ديال الدالة F غادي نحسبو لو ديريفي سكوند يعني الاشتقاق الثاني. دونك سوا x appartient à R on a او لا باردون قبل ما نحسبو الاشتقاق الثاني يعني نحسبو اف سكوند دو اكس هي اف بريم دو اكس بريم ياك متفقين. دونك هي اف دو اكس هي شحال اف دو سكوند هي الاشتقاق ديال هذا اوكي. دونك قبل ما نديرو الاشتقاق الثاني خصنا نبينو بلي هاد اكس اكسبونونسيال اكس يعني اف بريم دو اكس ديريفابل سور ار اوكي. دونك غادي نقولو ليه on sait que x دالة x مالها dérivable sur R ياك متفقين. pourquoi car c'est un polynôme ok et
x exponentielle x مالا كنعرفوها حتى هي بلي ديريفابل سور r et comme produit de deux fonctions x et x exponentielle x dérivable sur R, donc f' de x est x fois l'exponentielle de x dérivable sur R. Donc احنا بينا بلي f' de x dérivable sur R. دابا نقدروا نحسبوا f seconde de x. Donc soit x appartient à R, on a f seconde de x كتساوي f' de x prime اللي هي شحال اللي هي x fois l'exponentielle de x prime f fois g prime هي f prime fois g plus f fois g prime. درنا هاد القاعدة هادي دونك غتعطينا x prime fois exponentielle x plus x fois l'exponentielle x prime. دونك شحال غادي يعطينا هادشي x فتحة هي واحد دونك غادي يعطينا واحد fois l'exponentielle x plus x fois l'exponentielle x prime هي exponentielle x. دونك فينالمون غادي يعطينا هادشي هذا exponentielle x plus x fois l'exponentielle x. نعملو هنا بالexponentielle x دونك غادي يعطينا 1 plus x facteur l'exponentielle x. excellent. دابا غادي نحدو الاشاره ديال f seconde de x باش نحدو لا كونكافيتي. اوكي دونك غادي نقول لي et puisque exponentielle x supérieur strictement à 0 يعني strictement positif quel que soit x appartient à R. ok donc le signe de f seconde يعني الإشارة ديال f فتحتين est celui de x plus 1. مزيان دونك إلا حددنا الإشارة ديال x plus 1 نقدروا نعرفوا الإشارة ديال f seconde de x parce que exponentielle x positive donc الإشارة ديال f seconde de x هي الإشارة ديال x plus 1 ولا 1 plus x. ok دونك غادي نرسمو le tableau de signe من بعد غادي نديرو la concavité. ok le tableau de signe ديال x plus 1 وديال f seconde. مزيان دونك هنا x هنا نديرو x وهنا نديرو x plus 1. ok وهنا نديرو f seconde de x parce que le signe de x plus 1 c'est le même signe de f seconde de x. وهنا نديرو la concavité. ok كنديرو هنا cf. مزيان دونك الدالة est définie sur R يعني sur moins l'infini plus l'infini x plus 1 كتنعدم في le moins 1 donc ها هو puisque le signe de x plus 1 c'est le même signe de f' de x donc f' de x كتكون نول في سميتو في moins 1 donc على اليسار عكس إشارة A. إشارة A هي واحد دونك بوزيتيف العكس ديالها سي نيجاتيف وعلى اليمين إشارة اللي هي بوزيتيف دونك هنايا بوزيتيف x plus 1 في هاد الانترفال دونك الثانية تكون بوزيتيف والثانية تكون نيجاتيف. مزيان دونك هنايا عندنا موان f' de x strictement négatif او لا نيجاتيف دونك سي اف لا كونكافيتي كيفاش غادي يكون سميتو كيفاش غادي يكون لا كورب في موان لانفيني موان 1 كونفكس ولا كونكاف غادي يكون غادي يكون كونكاف بحال هكا. اوكي وفي المجال موان 1 بلس لانفيني غادي يكون كونفكس بحال هكا. اوكي وحنا حددنا لا كونكافيتي. هاد النقطه هادي اللي هي نسميوها باغ اكزومبل
ا ولا او ولا بلا ما نسميوها ا، هذه اللي هي موان 1 اف موان 1. هاد النقطة هادي سي اون بوين دانفليكسيون، يعني نقطة انعطاف ديال هاد المنحنى هذا، داكوغ، ديال هاد لا كورب سي اف. دونك قلنا ا اللي هي موان 1 اف دو موان 1 شحال كتساوي؟ هي موان 1 موان 1 موان 1 مع الموان 1 هي موان 2 فوا اكسبونسيال موان 1، هي شحال؟ هي موان 2 سور ليكسبونسيال. دونك هاهي موان 1 موان 2 سور ليكسبونسيال، هاد لو بوين هادي سي ان بوين d'inflexion، نقطة انعطاف. مزيان، دابا غادي ندوزو لو كاتريام كيستيون اللي هو لو ديرنيي، غادي كونستروير لا كورب سي اف، هادشي المنحنى سي اف. دونك انا غادي نديرو سي اف. اوكي، دونك رسمو ماتنون سي اف، رسموه فواحد الورقة اللي تكون كبيرة، دونك بحال هكا. اوكي مزيان، فواحد الغوبير اورتونورمي ديريكت. اوكي دونك ها هي بحال هكا. اوكي دونك هنا اورتونورمي، يعني هنا عندنا او اي جي، والمنظم ديال اي ايتيغال المنظم ديال جي، والاكس دي ابسيس اي بيربونديكولار على الاكس دي زوردوني. دونك هنا عندنا او اي جي، وهنا عندنا جي. اوكي مزيان، دونك هنا 2 3 4، وهنا عندنا 2 3 4، وهنا عندنا موان 1 موان 2 موان 3، وهنا عندنا aussi موان 1 موان 2 موان 3 موان 4، ماشي مشكل، وهنا نديرو 5. اوكي دونك اش لقينا في الاول؟ لي فارياسيون غادي نمشيو لجدول التغيرات. عندنا الليميت في موان لانفيني ديال اف دو اكس هي 0، دونك هنايا عندنا واحد اسامبتوت واحد اسامبتوت اوريزونتال، داكوغ. دونك كيما قلنا هنايا عندنا المنحنى، غادي نرجعو للطابلو دو فارياسيون. دونك عندنا الداله تناقصيه موان لانفيني حتى لزيرو. مزيان، ها هي الداله معرفه على ار، يعني معرفه على ار كلها ياك. دونك عندنا ليميتون اكس طون فال بلس موان لانفيني ديال اف دو اكس، لقيناها كتساوي صفر، يعني ان اشنو قلنا؟ عندنا واحد الاسامبتوت اوريزونتال، يعني واحد المقارب افقي بشي واحد ناقص ما لا نهايه. ممتاز. من بعد اشنو عندنا هنايا؟ عندنا صفر موان 1. دونك هنايا سي اف كيقبل، يعني ان سي اف كيقبل واحد المماس افقي في النقطه صفر موان 1. ها هو المماس الافقي، هو هذا هو المماس الافقي. ممتاز مزيان. دونك ها هو عندنا مماس افقي في النقطه صفر واحد. علاش؟ باسكو المعادله ديال المماس كنعرفوها كتكتب على الشكل ديال y كتساوي اف بريم دو ا، في هذه الحاله هو زيرو، عامل لي اكس ناقص ا، في هذه الحاله هو زيرو، زائد اف دو ا اللي هو اف دو زيرو. اف بريم دو زيرو شحال كتساوي هي صفر فوا اكسبونسيال ديال صفر اللي هي صفر في واحد اللي هي صفر. دونك كتعطينا صفر فوا اكس، و اف دو صفر هي موان 1، الا حسبتيها حسبنا هذيك الساعه خرجت لنا موان 1. دونك كتعطيك صفر في اكس هي صفر مع الموان 1 تعطيك في الاخر هي موان 1. دونك قلنا خرجت لنا y كتساوي موان 1. دونك سي اف يقبل المماس الافقي معادلته هو y كيساوي موان 1. ها هو هذا هو المماس الافقي. مزيان. من بعد عندنا موان 1، نشوفوا لو بوين دانفليكسيون اللي عطاونا هي موان 1 موان 2 sur l'exponentielle. دونك عندنا باردون وي موان 1 موان 2 sur l'exponentielle. دونك موان 1 هي هادي، موان 2 sur l'exponentielle كتعطينا تقريبا هي ناقص 0.73. اوكي دونك ها هي ناقص 0.73، تقدر تقول ناقص 0.7. اوكي معادلة المماس في هذه الحالة هذه شحال هي؟ معادلة المماس هي y كتساوي اف بريم دي موان 1 فاكتور اكس موان 1 اللي هي بلس 1 بلس اف دو موان 1. اوكي اف بريم دو موان 1 هي شحال؟
هي موان 1 فوا ليكسبونونسيال ديال موان 1 اللي هي موان 1 سور ليكسبونونسيال. ها هي نشرو هادشي فاكتور دو x بلس 1 اوكي بلس اف لي موان 1 هي موان 2 سور ليكسبونونسيال. دونك كيعطينا هادشي شحال موان 1 سور ليكسبونونسيال فوا x موان 1 فوا 1 اللي هي موان 1 سور ليكسبونونسيال فوا 1 اللي هي موان 1 سور ليكسبونونسيال موان 2 سور ليكسبونونسيال اللي هي موان 3 سور ليكسبونونسيال. وهي المعادله ديال المماس في النقطه موان 1. مزيان. دونك معادله المماس في النقطه موان 1 هي موان 1 سور او فوا x اوكي موان 3 سور او. دونك حنا نرسمو المماس الى عطينا مثلا الاكس 0 الى عطينا الاكس 0 y غادي يعطينا موان 3 سور ليكسبونونسيال اوكي. هاي موان 3 سور ليكسبونونسيال هي موان 1,1. دونك ها هي موان 1,1 تقريبا هنا اوكي. مزيان. وعندنا هاد النقطة هادي دونك المماس في النقطة أ غادي يكون على هاد الشكل هذا اوكي. وهادي هي النقطة أ باش تبان ليكم هي هادي اوكي. مزيان. دونك المنحنى كي غيكون غادي يكون كيما قلنا غادي يكون كونفكس لا كونكاف يعني محدب المجال موان لانفيني موان 1 اوكي. يعني غادي يكون محدب بحال هكا اوكي محدب بحال هكا باردون. وهنا عندنا مقارب مائل باردون بي تقريبا المهم بحال هكا. وهنا عندنا واحد المقارب اللي هو مائل اوكي. مزيان. دونك ها هو كونكاف في المجال موان لانفيني موان 1 او كونفكس في المجال 1 موان 1 بلس لانفيني. دونك ها هو دونك هنا كونكاف. دونك هنا غادي يقلب هي نقطة انعطاف بوان دانفليكسيون يعني غادي يكون داير تقريبا بحال هكا. وهنا عندنا واحد المماس اوكي. مزيان. دونك غادي يكون بحال هكا. الصورة ديال 1 هي 0 اوكي. الصورة ديال 1 هي 0 دونك غادي يكون دايز من 1 بحال هكا اوكي. ها هو دابا لا كونفكس داكوغ. مزيان. وغادي يكون غادي اتجاه محور الاراتيب يعني خرج لينا فرع الجامي اتجاهه محور الاراتيب يعني هنايا من 1 حتى بلس انفيني غادي يكون اتجاهه فرع الجامي باتجاه محور الاراتيب. دونك غادي يكون تقريبا بحال هكا. دونك هذا هو المنحنى ديالنا ان بو بري. المهم المنحنى كيتوافق مع المعطيات اللي عندنا في التمرين. هذا هو المهم. ممتاز. دونك هذا هو المنحنى المماس الفرع الشلجامي باتجاه محور الاراتيب. المقارب المائل بجوار ناقص معنى النهاية هو هذا داكوغ. هو هذا تقريبا صافي هادشي اللي عندنا. وهي نقطة انعطاف اللي هي هي هادي هي نقطة انعطاف داكوغ صافي. وهو المماس صافي هادشي اللي عندنا كلشي الشروط تحققوا. دونك سالينا التمرين والله يوفق الجميع.